في ناس بتيجي من ثيرابي وهم مسلمين نفسهم، يعني انا عندي مشكله وعاوزك تساعدني اتصرف. في ناس تانية بتيجي من الثيرابي بشروط، يعني مثلا انا مش عايز اخد دواء، او انا مش عايز اتكلم في النفاق، او انا مش عاوز اتكلم اصلا. هتكلم بالتحديد عن نقطه الدواء انها نقطه مهمه. هل الدواء النفسي ده حاجه كويسه ولا حاجه وحشه؟ هل الدواء النفسي ممكن يسبب ادمان ولا ما يسببش؟ هل الدواء النفسي ممكن يفيدني ولا ما يفيدنيش؟ هل له اعراض جانبيه ولا ملوش؟ الدواء النفسي هو احد الاختيارات العلميه العلاجيه اللي لو اتنفذت ومشينا عليها تحت اشراف طبيب بالجرعات والمواعيد المظبوطه والمتابعات في اوقاتها هيتحول الى اداه سحريه للتعافي. عشان كده لما حد بيجي يقول انا مش عايز دواء، انت بتكتفني. انا كاخصائي نفسي انا مش بكتب ادويه، بس انا هعمل لك ريفيرال او هرشح لك انك تروح لطبيب نفسي علشان يساعدك ويساعدني انا كمان بالدواء. امتى بحتاج دواء في العلاج النفسي؟ بحتاج دواء لما يكون في اعراض زي الانتحار او الميول الانتحاريه. بحتاج دواء لما يكون في هالوسينيشنز او بسمع اصوات مش موجوده، او بشوف حاجات مش موجوده، او بفكر في افكار غريبه شويه او غريبه كتير، او كمان لما يكون العلاج النفسي مش جايب نتيجه لفتره طويله. في الحاله دي برضه بنحتاج دواء. الدواء هنا مش بس بيساعدك انت، لا بيساعدني انا كمان ان انا اقدر احقق معاك واقدم لك نجاحات اكبر وخطوات ابعد في العلاج. فنقدر نقول اننا بنوفر وقت، بنوفر مجهود، بنحقق نتائج اكبر. ولو انت مش محتاج دواء انا مش هفرض عليك دواء او مش هطرح ده، بالعكس هنمشي بالسايكوثيرابي وهنكمل العلاج بدون دواء وهنوصل لنفس النتائج. المهم ان انا هختار تفاصيل الخطه اللي تناسبك انت واللي تساعدك انك توصل لاهدافك باسرع وقت ممكن.